عليكم. كيف الدار اميمه؟ كتسمعني؟ ودوي بشوية باش ما تنوضش خالتي، دوي بشويه. راه حيت بابا وماما ناعسين، ما باش نصدعهم. انا معاك، دوي بشويه. ديري les yeux، ديري les yeux. ما عنديش، الا درتو غيطيح التليفون. voilà، هذاك التخرشيش ديال الكومير ديال الصباح راه غيفيقهم. شناهي؟ قلت لك ما يفيقوش، يبقاو ناعسين، كولي ارتاحي. كي دايرة امي؟ اش اخبارك؟ شوية كي غادا الامور؟ مزيانه؟ تبحرتي شويه، بنتي لي ما مبرونزياش بحال شي روسيه، بحال شي روسيه، واخا كتمشي كتبقاي بيضاء مزينقه، حمقى بزاف الحق. حمار، كيولي لحمي احمر. الله نشوفوا ونحضروا اللحظة التاريخيه، ما ان حتى حنا ساهلين. انا كيولي rose هكا، كنولي من هنايا، اقسم بالله بحال ليو ميسي طيبين مع الكوكتيلات. وميمه الصباح درت واحد الكسيده خايبة مع triporteur، داز عندي الصباح خيبه العفير. لا، كنعاود لك مشاكلي على سرعة الايام، خاصني لما نفضفض. اميمة صاحبيني، انا راه باغي نفضفض لك. وشادي لي دابا ال permis، اش بان لك نسوق؟ عندي واحد الغرض في كازا، نسوق نمشي، بجهد الله نيسر نمشي. انت معاك شي فليسات الا عندك؟ لا ياك، ولكن راه احنا صاحبينا في مصر وفي الامارات ولا قطر، حتى المغرب هذه ولا واخا تعطي مليون، ما عندكش permis فوريان. حتى رجال الحموشي ورجال ديال الدرك مالك راه دايرين خدمتهم، كاينش الضحك في هادشي، permis وقف. انا عندك واحد القصة عاود ليا واحد صاحبي. كاين القانون في البلاد الصحراء. واحد النهار حبيبنا مولاي الحسن غادي، الشيفور سايق بيه الشيء، واحد الجدارمي ما عرفش الطوموبيل راه ديال القصر، هو يوقف جارية. بصح سبيتيني. اما خلينا من هذاك، ندوي لك على الشريف، على مولاي حسن. خليني نكمل لك. قلت لك جاي جاري الشيفور ويوقفوا جدارمي، هو يقول لي الوريقات وكذا، قال لي الطوموبيل من القصر، قال لي واخا الطوموبيل من القصر. هو ما شافش مولاي حسن. مولاي حسن هو يقول لي صافي، قال لي خليه، عطاوه دار في مدينته في الصحراء فين كيسكن، حد داير خدمته. باش تعرفي هاد الناس راه كيبغيو دوك الناس يطبقوا خدمته. حتى دابا دا انت ما عايشاش بزاف في المغرب، بغيت نقول لك امور كي غادا هنا. علاش نسبك اميمة؟ ما عرفتش. ولا سبيتك الله يلقيك ليا، والله ما نكذب عليك، والله ما نسبك بيلا ولا مالكي. حيت انت عرفتك من كيجي من كيبغي شي واحد يطلع معاك تسب. يطلع معاك. شحال عندك في ال live امي؟ وراه كاينه ظروف. حكمت عليه الظروف، تشرب الكاس وتردي الخواطر، يا مسكينة من الفرح والخوف تبقى هي بلا خاطر. شحال واحد كيشوف البث ديالك مباشرة دابا؟ دابا؟ لا، غدا. غدا واقيلا شي 800. دابا؟ غير 800. انا عندي علاين، حيت انا ريفي، علاين 4000.5، وما يمكنش ما تبغيش تطلعيني انت وعندك 700 وغنكع نعايرك، impossible ما نعايركش انت. دابا 900. لا، انا ديما ال live ديالي الحمد لله كيتفرجوا فيا بنات ديالي ديما. عارفك، انا راه ما جيتش، انا قلت لك راه كنت كنشوفك، انا كنت كنصيفط ميساجات faux compte ديالك. مؤخرا. وهي لا، في 2022 وبقات كدوي معايا حتى لواحد النهار وانا نعيق بها مشيت. عرفتي شي كلام كنت كنقول لها كنت سمعتي انت تفرحي، انت راه والله الا كانيشه ما سمعتيش شي ميساجات وشي هبلة، ومرة مرة جمعه مباركه، وفهمتي انت مريقل انا. صوت صفير بولي بولي هي. الله يلا اميمة حمقى. ايوا اميمة صافي، الصيف سالا، ما بقى دابا ترجعي للخدمة القرايه، ما بقى لا صيف لا تبحر ولا déplacement لا والو. ما قلتي والو؟ لا، الخدمة الخدامي. صافي disponible، مزيان. ماشي disponible ولكن ما والله. مشيت تما ما كنخدمش. احسن حاجة، عارف. راه كاين تما، راه كي شي piscine، تبقاي بالك في الدار، تمشي تقهوي مع صحاباتك ولا شنو؟ لا. تشدي. ما كنبغيش نهضر على حياتي الشخصية قدام الناس. كارداشيان. لا لا، انا غير اميمة وصافي. وهذا اميمه.